توقع مباراة اليوم برشلونة وخيتافي الساعة 10:00 بالليل. طبعا اعذروني، هالمرة التوقع متأخر والفيديو اجى متأخر لان شوية صارت عندي شغل، وهسه راح انزل لكم توقع مباراة اليوم. طبعا اليوم برشلونة العشق راح يلعب مباراته، راح تكون قوية وصعبة ضد خيتافي. احفظ الفيديو يمك واحفظ حسابي يمك وارجع لي بعد المباراة. برشلونة بكل تأكيد وبكل ثقة اليوم راح تفوز ان شاء الله باذن الله. تمام، احفظ الفيديو يمك واحفظ حسابي يمك وارجع لي بعد المباراة. برشلونة تفوز، خيتافي يخسر. اكيد نتيجة التوقع اليوم راح تكون عليكم، تكتب نتيجة التوقع بالتعليقات والتوقع مضبوط والنتيجة مال التوقع يجيبها صح، انشر حسابه بال story. تمام، متفقين؟ طبعا اليوم برشلونة راح يونسنا يمتعنا عكس ذولاك الناس البارحة. تحياتي.